قالوا لي جمالك يشيلهم ورد، قالوا لي منو انت؟ قلت لهم كتشب، قالوا لي بالراس. السلام عليكم. ليش لا؟ هلين، تفضل تفضل. اقول لك ترى جاي اسلم عليك، ما جاي احلق يمك. ورا جبار. ورا جبار، العينتين مبين مرتاح كلش. لا والله معوز، بشرفك فد بطلة بيره، تروح على هذا ابو الباجلي. ايه. قلت دزني عليك وسام شخاطه، اذا شاي خردي بكش فد بطلين حبيبي. لك تدور على خردي، لك كل يوم وجهك مردي، كل لك كل ممنون. يوم صرفك ارباع والله. ممنون. بس انتم ما شاء الله يعني مرتبين اموركم، مشروبك، مستك، ابو النراقيل منك، ابو الزرازير، ابو اللبلبي، يعني اموركم لاقين حلها وقالبين الرصيف ملي. اقول لك ما تقول لي وين نولي؟ ها؟ وين نولي؟ بالبيت ما تقدر تشرب تعبان، تروح بالنادي يراد لك فلوس ومصاريف تعبان، يعني وين نولي؟ ماكو احسن من هاي القعدة الحلوة، توخر منا لا افرمتك بعرضي افرمتك. لك انت تفرمتني، لك اليوم اسوي لك اعاده ضبط مصنع، لك اليوم الا قلبك نجمه 123 نجمه واحول رصيدك كله. بس قل لي يا اخويا فدوى لعينك، يعني انت شربك ومستك نص الشارع وتغني، يعني شوية تكتر على صفحة. شلون كلام تعبان هاي؟ بك بابا وخر منا، لك ليش تخليني اتجاوز عليك واخليك تسفل سنون هسه؟ روح لا عدل تيشيرتك، يلا بشرفك روح. لك انت تعدل تيشيرتي، لك اليوم انا قلبك double كف اسويك. ايش تسمعني يا ابي؟ لك انا ضابط قيادة واليوم اجرك ساده. لك انت تتعاطى علي من حاكيك، اليوم قلبك جاجيك. بصحتك سيدي. لكن هذا احترام. اسف سيدي. لك باوع لك، رحت قعدت على الجادريه، انقهرت عليك، قلت قاطتك الحاته خطيه. اجيت قعدت هنا على ابو نؤاس، قلت مو مشكلة خطيه هذا حساس، بس مال تسويها هوسه وهيته، اليوم كل واحد يرجع لبيته. سيدي ليش اشرب بالبيت؟ انا قاعد على رصيف وهذا حقي دستوري. لك انت تحكي ويا هيك صدق كذب؟ قلب لو جمرة تعبيت. متيت متيت بالقهر. كذب. الله. الله يا فنان. سيدي والله انا موهبة. الله يا مطرب. ما عاد مكتشفني. لك ادري بيك، لك انت جوهره بس واقعه بالزبل. اما الله وديك. لك انت جوهره بس غاطه بالخيسه. كلام لك, هذا. لك انت تعرف سعد المجرد؟ اي سيدي. لك اليوم اجردك من حقك الدستوري. لك تعرف ماجد المهندس؟ الله. لك اليوم عيد هندسة شهرتك. لك تعرف رضا الخياط؟ شو ما اعرفه، شو ما لك اليوم افصلك بنطرونيا. سيدي انا شو سواني؟ انا شرب مزه وسيارة اغاني ورقص وحياه حلوة. بعد اجيب لك مطرب وكاوليه واكتب عليه ملهج جادريه. والله بكيفك. لك قبل احنا بطل فريدة اقعد بالسيارة كل ربع ساعة اظل اتلفت داخل لي كمع، لك اطق البطل ببغداد اخلصه بالكود. قبل وين؟ وانتم هسه بس تخلصون شرب قبل تتضارب انت وصاحبك وجيب صاحبك وجيب ابن عمك. الدنيا تغيرت سيدي، الدنيا تغيرت، بس انا شو اسوي؟ باوع انت مو تقول قاعد على رصيف مال الحكومة؟ اي والله. تروح هسه وتفتر تلم من ابو اللبلبي والزرازير والنراقيل كلهم تلم من عندهم، بالليل يجون الشباب بالدوره ياخذوها من عندكم، وبما انه انت حدايق فقطتكم ما تطول دقائق، وتقعد تشرب وتحترم نفسك، ترى برمشة عين احبسك. لك كان كامل مفيد اشرب حليب سباع وطلع المالات من جوا القاع. الله.